Exercice. Un système mécanique est constitué de deux solides S1 et S2. Voilà le solide S1 et voilà S2. De masse respectivement M1 et M2. Et de centre de gravité G1 et G2. Voilà la figure. Soit G, le barycentre du système, est situé à 10 cm de G1. Donc 10 cm de G1. Le centre de gravité de S1, on donne M1 est égal à 500 grammes. Soit ROI, un repère d'origine O, I de vecteur unitaire I, AO, AI. Donnez l'expression de la relation de barycentre. Écrire les vecteurs OG1, OG2 et OG dans le repère ROI. Déterminer la masse M1 de solide S1. Voilà le système ديالكم. AO AI AX، يعني هادو اللي كاينين هنا موجبين موراه سالبين. دونك 20 سنتيمتر من هنا حتى لهنا، من هنا حتى لهنا 40، من هنا حتى لهنا 20. إذا الشكل واضح مزيان. نمشيو لا سوليسيون غادي يجي لا غولاسيون دو باغيسونتر هي هكا M1 GG1 بلس M2 GG2. شوف 2 2 1 1. سبقتي جي هنايا خص يسبق حتى هادي، قلبتيهم ماشي مشكل، غير خصهم يتقلبوا بجوج إتيكالا زيرو. الوغ بغينا او جي ان، نرجعو للشكل ديالنا. شوفو او جي ان ها هو او، ها جي ان مشى مع اكس، اذا غيكون بوزيتيف، اذا غيساوي 10 لان 10 هنايا 10 سنتيمتر وهذه فيها 1 سنتيمتر، اذا 10 اي او جي 2 ها او جي 2 تساوي ناقص 40. علاش ناقص 40؟ لان متجهه على اليمين، بينما المحور مشى على اليسار. ناقص 40 اي او جي تساوي ناقص 30 اي. علاش 30؟ لان من هنا حتى لهنا راه 30، حيت هنا حتى لهنا 10 ومن هنا حتى لهنا 40. او او جي 1 تساوي 10 سنتيمتر، ها هي. او جي 2 هي 40 سنتيمتر، ناقص 40 سنتيمتر. او جي هي ناقص 30 سنتيمتر. في القياسات ديالكم واخا هاد الكتابه شويه انورمال. 3 بغينا ام ان غادي نمشيو ديريكت لا غولاسيون الاولانيه فاش غادي نجبدوها. اذا غادي نديو غير هذا لهاد الجهه على اليسار على اليمين وغيولي فيه ناقص. دونك ام ان جي ان جي 1 بلس ام 2 جي 2 ايتيكال 0. دونك ام ان جي 1 ايتيكال ناقص ام 2 جي 2. ما بغيتش نقلب لكم هادو باش ما نتلفكمش ونحيد ناقص. دونك ام 1 تساوي ناقص ام 2 جي 2 على جي 1. حنا دابا راه حيت عندنا او جي كلهم فيهم او جي غادي ندخلو علاقه شار لهنايا، غتولي هي ناقص ام 2. انا نجيب هاد ناقص ام 2 راه نسيتها ما جبتهاش لهنا، فوا اذا غتساوي ناقص ام 2 فوا جي او زائد او جي 2 على جي او فيكتور زائد او جي 1. هادو كلهم راه عندنا. غنمشيو نديرو التطبيق عددي. ام جوج راه عندنا 500، هاد ناقص ها هو محتفظ به. 30 زائد ناقص 40 غتشوفوا هاد العدد الفوقاني غيولي سالب، مع هاد السالب غادي يمشي. على 30 زائد 10 هي 40 تساوي هادشي كله غيعطينا 125 غرام. ها هي. نمشيو كاينه اين غولاسيون بلا كاع ما دوزو على هاد او جي، ولكن تعاودوا ترجعوا للشكل ديالكم. هي ديريكت غادي تساوي هاد ام 1 تساوي ناقص ام 2 جي 2 على جي 1. ها هي كتبتها هنا. غادي تلاحظوا جي 2 ها هي جي حتى الجي 2 راه غتكون سالبه، هي ناقص 10 حيت 10 في المسافه، اذا بالمتجه غتكون ناقص 10. الا شفتوا جي 1 جي 1 ها هي كاينه 30 من هنا حتى لهنا زيد عليها 10 اذا على 40 وغادي نلقاو نفس النتيجه. دونك دونك يلا الله يوفقكم. يلا باي.